السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة دروس مادة ليكونومي جينيرال بالنسبة لتلاميذ السنة الأولى بكالوريا علوم اقتصادية، وغنشوف فيها لا بروميير بارتي اللي هي كونسيبت ايكونوميك دو باز، وغنشوفو لو بروميير شابيتر اللي هو فوندمون دو باز دو لا سيونس ايكونوميك. إذا غنشوفو الأسس اللي كتنبني عليها العلوم الاقتصادية. بالنسبة لي فوندمون دو باز دو لا سيونس ايكونوميك، أول حاجة خصنا نعرفوها هي لا ديفينيسيون دو لا سيونس ايكونوميك. كاين واحد المجموعة ديال لي ديفينيسيون، ولكن في هاد لا فيديو غنقتصر على تعريف واحد، اون سول ديفينيسيون. Alors بالنسبة لا سيونس ايكونوميك est une science de l'administration des ressources rares. Elle étudie comment les ressources rares sont employées pour la satisfaction des besoins illimités. إذا العلوم الاقتصادية هي واحد العلم اللي كيهتم بإدارة الموارد النادرة من أجل تلبية الحاجيات المتنوعة والمتعددة والغير محدودة. إذا عندنا موارد نادرة دي غوسوس غاغ، وعندنا في المقابل دي بوزوان كي سون إليميتي غير محدودة. علم الاقتصاد هو علم كيدرس كيفية إدارة الموارد النادرة من أجل تلبية الحاجيات الغير محدودة. نشوفوا النقطة الثانية، لو شون دابليكاسيون دو لا سيونس ايكونوميك. فين ممكن نطبقوا لا سيونس ايكونوميك؟ إذا لا سيونس ايكونوميك كتطبق على جوج المستويات، على المستوى الميكرو اقتصادي أو لو نيفو ميكرو ايكونوميك، أو على المستوى الماكرو اقتصادي. شنو الفرق بين لا ميكرو ايكونومي إلى ماكرو ايكونومي؟ بالنسبة لا ميكرو ايكونومي هنا on étudie le comportement individuel des agents économiques. هنا كندرسوا السلوك الاقتصادي الفردي ديال الفاعلين الاقتصاديين. مثلا l'étude des choix d'un producteur ou d'un consommateur. كنعرفوا ان لو برودكتور المنتج كيبغي يوصل لاكبر ربح ممكن، دونك لو برودكتور il cherche à maximiser son profit, ou le consommateur il cherche à maximiser sa satisfaction ou bien son bien-être. Donc la microéconomie elle étudie comment le producteur essaye de maximiser son profit et comment le consommateur essaye de maximiser son bien-être. Donc les micro-économies بخلاصة كندرسوا بها السلوك الفردي ديال الفاعلين الاقتصاديين. أما بالنسبة للماكرو إيكونومي سي ليتود دو فينومين ايكونوميك او نيفو ناسيونال. هنا في الماكرو إيكونومي كندرسوا الظواهر الاقتصادية الكبرى ديال على المستوى الوطني. مثلا لا برودكسيون ناسيونال الانتاج الوطني، الاستثمار الوطني لانفيستيسمون ناسيونال، السياسات الاقتصاديه، لو شوماج، لانفلاسيون، الكرواسونس ايكونوميك. اذا كتلاحظوا معايا كنهضروا على الاحداث او لا يعني الظواهر الاقتصاديه الكبرى اللي كتهم لا ناسيون كامله، كتهم الوطن ككل. اذا هذا هو الفرق بين لا ميكرو ايكونومي الى ماكرو ايكونومي. دابا غنشوفوا l'objet et la méthode de la science économique. Donc بالنسبة l'objet de la science économique, l'objet ديالها il étudie et interprète les phénomènes et les faits économiques. كنحللوا وكناناليزيو، يعني on va analyser et interpréter الظواهر les phénomènes et les faits économiques باش نخرجوا بقوانين. هذيك القوانين على ضوء ديالها كناخذوا قرارات. مثلا نعطيكم مثال، ناخذوا لوغمونطاسيون دو لا دوموند. الا ارتفعت عندنا لا دوموند باغ اكزومبل، شنو كيوقع لي بري كيرتفعوا، وإلا ارتفعوا لي بري غيوقع عندنا بما يسمى بواحد البروبليم ايكونوميك كي لانفلاسيون. دوك لاحظ معايا هذا التسلسل، عندنا لوغمونطاسيون دو لا دوموند entraîne une augmentation des prix, entraîne une augmentation de taux d'inflation, معدل التضخم par exemple.
اذا لاحظت معايا حاجه كتأدي بنا الحاجه. دونك خرجنا بقانون ان ارتفاع ديال الطلب يؤدي حتما الى ارتفاع ديال معدل التضخم ديال لانفلاسيون. اذا هنا حللنا هذاك لو فينومين ديال لوغمونطاسيون دو لا دوموند وخرجنا بواحد لا لوا بواحد القانون ان l'augmentation de la demande il entraîne une augmentation de l'inflation par exemple. Donc l'objet de la science économique c'est étudier et interpréter les phénomènes et faits économiques باش نخرجوا بدي لوا سوسيال اي ايكونوميك. هادشي كامل باش نتخذوا قرارات وسياسات تكون يعني صحيحه. بالنسبه للميثود دو لا سيونس ايكونوميك، هنا الميثود دو لا سيونس ايكونوميك ما كتختلفش بزاف على الميثود دو لا سيونس اون جينيرال. دونك كتبدا بالملاحظه لوبسيرفاسيون دي فينومين اي في ايكونوميك اي سوسيو، كنلاحظوا هذيك الظاهره الاجتماعيه والاقتصاديه. من بعد كنلاحظوا هذيك الظاهره الاجتماعيه كنحللوها وناناليزيوها ونعالجوها. دونك لو تريتمون اي لاناليز دي زانفورماسيون اوبسيرفي. من بعد ما نحللوا هذيك لي زانفورماسيون على داك لو فينومين كنخرجوا بما يسمى دي تيوري ou bien des concepts. Donc première partie, dans l'observation des phénomènes et faits économiques et sociaux. Deuxième étape, le traitement et l'analyse des informations observées. Et troisième étape, la formulation des théories et concepts. Donc هذه c'est une introduction بالنسبة l'économie générale. غنشوفوا إن شاء الله تعالى في la vidéo الماجية les biens et les besoins. Soyez au rendez-vous. D'ici là كنتمنى لكم التوفيق. نتمنى هاد لا فيديو تكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيو لو ماكسيموم بوسيبل افيك فوز امي. نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.